الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خالق سمع سيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بن علوي وسيدنا علوي بن الفقيه وإخوانه وسيدنا علوي الفقيه وابنه أحمد وسادتنا علي وعلوي بن الفقيه وعلي وعبد الله ابني علوي بن الفقيه وسيدنا محمد مولى داوي وشيخ عبد الرحمن السقف وأولاده وشيخ أبي بكر السكر وشيخ عمر المودر وإخوانه وشيخ عبد الله الإدريس وأولاده وأبي بكر عتني وإخوانه وشيخ علي بن أبي بكر وابنه عبد الرحمن بن علي وابنه أحمد وشيخ الدين وشيخين محمد جمال الله ومحمد الأولى عديد وسيدنا أبي بكر بن عبد الله بشميلة وسيدنا محمد بن عبد الله وشيخ أبو بكر بن سليم وسيدنا عمر العطاس وحبيب عبد الله الحداد وحبيب عمر البر والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بالفقيه والحبيب محمد بن عمر وسيدنا حبيب عبد الله بن حسن بن طاهر وسيدنا أحمد بن محمد المحضر وسيدنا أبو بكر بن عبد الله العطاس وسيدنا علي بن محمد الحبشي وحبيب عبد الله بن الشيخ الأدرس والحبيب أحمد بن الأدرس والحبيب عبد الرحمن المشهور وابنه علي وابنه عبد الله بن علي المشهور وحبيب سليم بن حفيظ والحبيب عبد الله بن عمر الشادري وحبيب علوي بن عبد الله بن شهاب الدين وابنه محمد بن علوي وجميع سادتنا علي أبي علوي وشيخ حسين سعيد العمودي وشيخ حسن بن فضل وشيخ علي بن محمد الخطيب وشيخ سعد بن علي مدحج وشيخ عبد الله بن أحمد باسودن ومشايخ خضرة على جميع ووالدينا وأولادنا وأهلينا ومشايخنا ومعلمينا وكاتب حضرة ووالديه وجميع المسلمين أن الله يجد في الجنة ويغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خير وأوصلنا بالخير وما كان سببا لهذا الجميع العظيم وقراء والمستمعين أن الله يجمل أحوالهم ويكون في عونهم ويتقبل منهم ويغفر لوالديهم ولوالدينا وجميع المسلمين ويجمع قلوبنا على تقوى ويحفظنا وإياهم من كل أذى وبلوى وعلى عافية الدائمة التامة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ورجع على المسلمين ويرحمهم برحمة هنيئة مريئة نافعة ويتراح فيها الخير والبركة ويعجل بها ويصلح ساتة العلوية ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويسهل مطلوبنا ويحسن أخلاقنا ويوسع من الحلال أرزاقنا ويكفينا شر الأذيات والبليات ويدفع نار الفتن والمحن ما ظهر منه وما بطن ويديل أعمارنا في طاعته ومحبته ورضاه ويمن علينا بكمال محبته ومحبة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم واتباع شريعته والاهتداء والاقتداء به وبسلفنا الصالحين أن الله يعلي كل سائل منا ومنكم سؤله ومأموله
على ما يرضي الله ورسوله ويهب لنا كل خير ويعاملنا معاملة أهل الخير ويعم بركة هذا الحضرة على المسلمين أجمعين ويتقبله منا ويقبلنا على ما فينا ويمن على جميعهم بكمال حسن السابقة وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله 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 لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مشهود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا موجود إلا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. بسم إله قادر مقتدر وقاهر وكل قام قادر من المعتاد الظالمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. كل باغ مارد وفاجر معاند وكل طاق حاسد من البغاة المفسدين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا به نستنصر به نقتدر بسيف بطش نقهر أعداءنا المعاندين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا الحمد والمسلمين. دابا سرمدا ودائما مؤبدا وليس يحصى عددا لله رب العالمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. سبحان من عسى وجلبر الأمان والوجل قضى لكل بالأجل من سائر الخلق أجمعين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. نسألك رفع الوباء والأذى والبلاء وشر كل مبتلى وكيد كل ظالم
الظالمين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا بسر طه المجتبى على السبع العلا والأرباب الأبى وصحبه المجاهدين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين والتابعين الأصفياء العابدين الأولياء الزاهدين الأتقياء المصلحين المحسنين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والماضي الغابر كالشيخ عبد القادر من خص بالسرائر بين العباد الصالحين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا ثم البقيه جدنا وببنيه ذخرنا علينا والقدم سكف مكين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا وببني المختار أنادي بالأسرار حمي الحمى والجاري الغاث حتف ظالمين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا العيد الروس فخرنا وشيخنا حدادنا هو غوثنا هو كنزنا وهو ملاذ اللاهدين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والشيخ أبو بكر الهمام بن سالم العبد الحسن وببني غوث الأنام والعدني حبر أمين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا وابن زيني أحمدي هو نور كل موددي وجعفر ذي الرشد سلطان كل العارفين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا بذي اليقين العطاس بالحسين الإبراس وبالخليفة بارس الغوث كون أجمعين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا وبالشجاع عمدتي غوثي غياث عدتي ومنقذي من شدتي البار كاف القاصدين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا وبالوجيه والجمال وبالصبي والكمال ومن لهم به اتصال من أهل حضر أجمعين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا بشيخنا الهلائل من حل في جلاجل عمر غياث الآمل البار قطب الكاملين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والعيد روس ذاكري بكل حال شاكري ومستقيم صابر حوي خصال المهتدين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا وابن سميد المشتهر القطب سيدنا عمر ثم الصفي بر الدرر قطب دعاة الناصحين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا بسر حامد بن عمر وابن الحسن ذاك الأبر ومن إذا يدعى حضر لمن يناديه يعين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا بالولي بجل حب النور لأهل الله بن أصلي بجاه كل شن وهب لنا حسن اليقين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا بمن بهذا العرض حال الشيخ سيدنا الأجل يسر لنا كل الأمل والطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا بسر شيخ الجفري عجل لنا باليسر والفتح ثم نصر أمين رب العالمين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا وعترة البر الكرام خصى سيدنا الإمام عبد الله العلي المقام أهل المخرج أجمعين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا كل ما في قدرنا من كل بر محسنا وسائر أسلف لنا نسل الحسن مع الحسين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا وبالعمودي الإمام مولادي الغر الكرام من حوى ذاك المقام من كل قيد بالمكين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم
تزل تفينا والمسلمين في حضرة القوم الليوث ووعدها يموت بها اندفت عنا المغوث من حين ناتي قاصدين يا لطيف لم يزل تفينا فيما نزل إنك لطيف لم تزل تفينا والمسلمين الشيخ ذي حز العلا وارتعى فيها واعتلى مرسومه بين الملا في الوقت شيخ العارفين يا لطيفا لم يزل تفينا فيما نزل إنك لطيف لم تزل تفينا الشافعي مذهبا والعالمي مشربا وهو الذي يدعى ببا سوداء بين العالمين يا لطيفا لم يزل تفينا فيما نزل إنك لطيف لم تزل تفينا عين العناية الفطان سقيق وسد المنن أحيا الطريق والسنن فتغتاج الطالبين يا لطيفا لم يزل تفينا فيما نزل إنك لطيف لم تزل تفينا والمسلمين شيخ الشيوخ الجامع ذي حل قرب الجامع سلك به يسامع ربنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل تفينا فيما نزل إنك لطيف لم تزل تفينا والمسلمين الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا ربنا بالمصطفى اصل أمرنا وبحق المرتضى اكشف كربنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بأسرار البذول ألطف بنا وبحق الحسنين كلنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بزين العابدين اغفر لنا وبحق الباقر أتمم نورنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بصدق الصادق اجمع شملنا وبحق الكاذب ارفع قدرنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بأنوار العريض اهدنا وبمعروف الجمال جمل لنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بحق البر عيسى فاشفنا وبه أحمد سهل صعبنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بأوصاف عبيد نجنا وبعلوي فكمل سعدنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بألطاف الجمال اسمع لنا وبعلوي وعلي ذخرنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بمن شرف مرباطا كذا علوي وعلي أصلنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بآية البقي الغوث يا غوثنا هيا لنا هيا لنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ببني علي وعلي وشهاب الدين بالكل يحمينا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبعبد الله يا ذا علوي وعلي صنوه الغوث اكفنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا جمال الدين والشيخ ابن غوثنا السقا في كل عنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا السكران والمختار والإخوة الباقين عجل نصرنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بحق العيدروس القطب والفخر نعم الغوث فادفع شرنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا شيخنا علي وابنه وشهاب الدين تمم قصدنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا سير الفخر والغوث الذي حل في عينات فاخزم خصمنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وابن الحامد والمخضر ثم الحسين أهلك عيدانا وابغنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا الفقيه الحبر والشيخ الذي حل في مكة سهل صعبنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا جبال الدين جدي وابن العجروس الحبر فانصر جندنا
الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا بشيخ وإمام والدي قدوة الدين ومصباح الدنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ربنا فانفع بهم يا ربنا واكفنا كل مهم وعنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ربنا عجل بهم مطلوبنا واكشف الحال الذي حل بنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا سددي إني بكم جار لكم ما أخاف غض من أولا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا صدتم الناس فمن ذا مثلكم يا أعز الناس يا كنز الغنى الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا أنتم الأقطاب والأوتاد يا خير من حاز المثابي والثناء الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا إلى من غيركم يا سادتي ألتجي إن حان خطب أو دنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ليس لي ملجأ سواكم فادركوا هيا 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 ها هنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا هيا هيا عجلوا لغارا يدرك العبد بها أقصى المنى الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا ربنا فاكشف بهم مكروهنا واحمنا من كل خطب همنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وبالمصطفى الهادي اكفنا كل شر وعدو يا ربنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا سلاما وسلاما دائما يتغشاه بها كل هنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا وعلى آل وأصحاب ومن بعدهم ما لاح برق أو سنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا آمين يا الله آمين يا الله بهم يا ربي آمين يا الله سلمت فرج كربي آمين يا الله أنت إلهي حسبي آمين يا الله على البغاة الكائدين آمين يا الله عجل برفع ما نزل آمين يا الله إنك لطيف لم تزل آمين يا الله من غيرك عز وجل آمين يا الله لطيف بالعالمين آمين يا الله ربك فينا شر العداء آمين يا الله خذهم وبددا آمين يا الله واجعلهم لنا فداء آمين يا الله وعبرة للناظرين آمين يا الله يا رب شتت شملهم آمين يا الله يا رب فرق جمعهم آمين يا الله يا رب قلل عندهم آمين يا الله واجعلهم في الغابرين آمين يا الله ولا تبلغهم مراد آمين يا الله ونارهم تصبر رماد آمين يا الله بكفها يا عين صاد آمين يا الله في الحال ولو خائبين آمين يا الله وشر كل مكرين آمين يا الله وخائن وغادرين آمين يا الله وعين وساهرين آمين يا الله وشر كل المؤذين آمين يا الله من معتد وغاصبين آمين يا الله ومفتر وكاذبين آمين يا الله وفجر وعائبين آمين يا الله وحاسد وشامدين آمين يا الله يا ربنا يا ربنا آمين يا الله يا ذا البهاء وذا السناء آمين يا الله وذا العطاء وذا الغنى آمين يا الله أنت مجيب السائلين آمين يا الله يسر لنا أمورنا آمين يا الله اشرح لنا صدورنا آمين يا الله استر لنا عيوبنا آمين يا الله فأنت بستر قوي آمين يا الله واغفر لنا ذنوبنا آمين يا الله وكل ذنب عندنا آمين يا الله وامن
بتوبة لنا آمين يا الله أنت حبيب التائبين آمين يا الله بجاه سيدنا الرسول آمين يا الله الحسنين والبتول آمين يا الله والمرتضى بالفحول آمين يا الله وجاه جبريل الأمين آمين يا الله ثم الصلاة والسلام آمين يا الله على النبي خير الأنام آمين يا الله وآله الغر الكرام آمين يا الله والصبي والتابعين آمين يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم. يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء وعافنا يا إلهي من نوازل البلاء يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء وهب لنا الخير كل ودنا بهدى يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء ونستعينك ونستغنيك عما يا سواك أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء صاحب الفضل والإحسان نرجو يا عطاء أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء نسأل كل المطالب كلها في يا رضاك أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء إياك نعبد ونشهد مشهدا لا يا نراك أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء ونشهد أنك ترانا نور عين يا اصطفاك أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء والشواهد مشاهد من يوالي ولا يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء ومن على سنة الهدي يراعي راعى يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء ومن قرأ للقرآن وبحق يا نبات أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء بك إليك تحقق أن هذا يا حكى أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء صار قلبه وقلبه امتلأ من يا صفاء أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء والفم
والعلم والتعظيم يا الحسنا يا أرحم الراحمين أطفنا في قضاء هذا لمن كان حظ منك وافر هنا يا أرحم الراحمين أطفنا في قضاء بسابق العلم جاءت لاحقا من قدا يا أرحم الراحمين أطفنا في قضاء أدركت العناية حيث جئت يا وجاء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء اسمع ملاب مجيبا صار سمع يا دعا أرحم الراحمين أطفنا في قضاء منك إليك وخير حق الساح فينا يا أرحم الراحمين أطفنا في قضاء على الهنا والمنى والبصر شئت يا وشاء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء يا ربي هب لي في رجاء من يا رجاء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء واقبل دعائي وقربني مع من يا دعا أرحم الراحمين أطفنا في قضاء وأنت حسبي وعوني فاشفني يا بشفاء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء قلبي وقالبي والبسني لباس يا اتقيا أرحم الراحمين أطفنا في قضاء وغذي روحي بذكرك واحمني يا بحماك أرحم الراحمين أطفنا في قضاء وحبيبك لي وحبب لي محبة يا لقاء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء استغفر الله غفرانا لمن قد يا عصى أرحم الراحمين أطفنا في قضاء واصدق يقيني وثبتني ثبات يا أولياء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء الحمد لله واختمها بطابع يا هداه أرحم الراحمين أطفنا في قضاء صلاة ربي وسلم نزل يا مسلما أرحم الراحمين أطفنا في قضاء على النبي المصطفى المحمود خاتم يا الانبياء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء عدا الحياة الذي يحيا به من يا حياة أرحم الراحمين أطفنا في قضاء والآل والصحب والحقنا بحسب يا اسفياء أرحم الراحمين أطفنا في قضاء يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا ولي الصالحين كن موالنا وكاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا جالس الذاكرين اهدنا سبل العفاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا مجيب السائلين ربنا واغفر وعاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف نستعينك يا معين شفاها أحسن شفاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف هب لنا فتحا مبين جاء بالنصر مواف يا من الخائفين نجنا مما نخاف واكفي شر المؤذين كفهم عنا كفاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف والهدى الظالمين حطهم حتى التلاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف شرهم فيهم مبين منهم فيهم مضاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف خاسرين مدبرين ذهبوا بالانصراف يا من الخائفين نجنا مما نخاف مرتدين هالكين في شفا جرف الهياف يا من الخائفين نجنا مما نخاف والطغاة الباغين اكفهم يا خير كاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف حسبنا الله المعين هو لا خلاف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف كفى المتوكلين كل شر من مخاف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف هو رب العالمين وإليه الانعطاف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف كفونا الحسن الحصين من سواه ما نخاف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف والصلاة كل حين وسلام الله واف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف تبلغ الهدي الأمين ولأصحاب العفاف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف ختمها للمسلمين المساكين الضعاف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف غرة الله المتين هو بهم أرحم وراف يا أمن الخائفين نجنا مما نخاف يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب
تم علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا سامحنا بما جنينا يا تواب تم علينا سامحنا بما جنينا يا تواب تب علينا اغفر لنا ولوالدينا يا تواب تم علينا اغفر لنا ولوالدينا يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال دنيا وآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال دنيا وآخرة يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج يا الأكفان الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج يا الأكفان الله رضا يا الله رضا والعفا عما قد مضى يا الله رضا والعفا عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا يا الله بتوبة وقبول يا الله رضا يا الله بتوبة وقبول أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى الله أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا رب سالك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا يا رب سالك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليا جد لنا بالغفران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو جد لهذا الإنسان عبد سوء خزيان من ذنوبه وحلان خائف إنك غضبان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله ربنا نستعفيك ربنا نستكفيك ولنا ظن فيك يا رجاء للإيمان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله لا تخيب راجي تحت بابك لاجي لم يزل بالداجي قائلا يا حنان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله بعظيم الأسماء والصفات الحسنى والملائكة جمع وبجاه القرآن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله بالنبي الأمي وخديجة أمي والبتول الختم سيدات النسوان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو بالنبينا الجم من أبينا آدم وبنوح الأقدم وخليل الرحمن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله بالنبي ابن مريم وبهود الأكرم وبهارون العم والنبي ابن عمران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله وبجاه الأصحاب وبجاه الأقطاب والولي الأواب شيخنا أبا سودان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله بمشايخ الإسلام أهل علم وحكم والولي بن بسطام والولي بن جيلان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران يا إله العالم يا إله العالم لا لتربى بشار يا إله العالم والفقيه المشهار يا إله العالم والعلو الأبرار يا إله العالم من بهم حارسان يا إله العالم
بلعنة اليوم يا إله العالم كما هم في القوم يا إله العالم وإن بدا مني لوم يا إله العالم يطلب للغفران يا إله العالم بالحسن بن صالح يا إله العالم ظهر نور ضافع يا إله العالم لا تكن لي فاضح يا إله العالم يا صمد يا منان يا إله العالم مثل شيخ المشهد يا إله العالم ابن ناصر أحمد يا إله العالم وأبي ثم الجد يا إله العالم للمعالي لهم شان يا إله العالم جد لنا بالمطلوب يا إله العالم والفرج مثل أيوب يا إله العالم وبفرحة يقوم يا إله العالم حين زالت الأحزان يا إله العالم ربنا اغفر وارحم يا إله العالم واعف عما تعلم يا إله العالم فإن جود قد عم يا إله العالم إنس خلقك والجان يا إله العالم ودروس القرآن يا إله العالم واجتماع الإخوان يا إله العالم لدعاء الرحمن يا إله العالم سرهم الإعلان يا إله العالم والحبيب المختار يا إله العالم قائما بالأسحار يا إله العالم قائلا يا غفار يا إله العالم جد لنا بالغفران يا إله العالم استجب لي واسمع يا إله العالم ولنا الكل أجمع يا إله العالم ولمن لك يضرع يا إله العالم طالبا للإحسان يا إله العالم والصلاة تترى يا إله العالم من خص بالإسراء يا إله العالم وذويه ضرا يا إله العالم في جميع الأزمان يا إله العالم علم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا علم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا يا ربي يا علم الحال إليك وجهت الآمال فامنن علينا بالإقبال وكلنا واصلح البال يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقير على الباب أتى وقد بات الأسباب مستدركا بعدما مال يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث يا واسع الجود جودك الخير خيرك عندك فوق الذي رمى عبدك فادري برحمتك في الحال يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا يا حيث مجيد الخلق ضرا ووسع الكل برا أسألك أسبل الستر على القبائل والأخضار يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث يا من يرى سر قلبي حسبي ضلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصل قصودي والأعمال يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدق وأقصى مرادي رضاك دائم الحال وعلم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخب بك ظني يا ملك الملك يا وان وعلم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث أشكو إليك وأبكي بشم ظلمي وإفكي وسوء فعلي وتركي وشوى القل والقال وعلم السر منا
منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث وحب دنيا ذميمة من كل خير عقيمة فيها البلايا مقيمة وحشوها فتى والشغال علم السر منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث ويها نفس الغبية عن السبيل سوية أضحى تروج عليا وقصدها الجاه والمال علم السر منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث يا رب قد غلبتني وبالأمان سبتني وبالحدود كبتني وقيدتني بالأكبال علم السر منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث قد استعنتك ربي على مداوة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم ينجل علم السر منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا ربي يا خير كافي اهلل علينا العوافي فليس شيء ثم خافي عليك توسل وإجمال علم السر منا لا تدرك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي عبدك ببابك لا إله إلا الله يخشى لما عذابك لا إله إلا الله ويرتجي لثوابك لا إله إلا الله وغيث رحمتك لا هطال إله إلا الله وقد أتاك بعذري لا إله إلا الله وبكسالي وفقري لا إله إلا الله أسم بيسرك عسري لا إله إلا الله بمن جودك والإفضال لا إله إلا الله ممنون عليه بتوبة لا إله إلا الله أصيل من كل حوبة لا إله إلا الله وعصيم من شر أوبة لا إله إلا الله لكل ما عنه قد حال لا إله إلا الله فأنت مولى الموالي لا إله إلا الله المنفرد بالكمال لا إله إلا الله بالعلا والتعالي لا إله إلا الله علوت عن ضرب الأمثال لا إله إلا الله جودك وفضلك وبرك لا إله إلا الله يرجى وبطشك وقهرك لا إله إلا الله يخشى وذكرك وشكرك لا إله إلا الله لازم وحمدك ولجلال لا إله إلا الله يا ربي أنت نصيري لا إله إلا الله فلقني كل خيري لا إله إلا الله واجعل جنانك مصيري لا إله إلا الله واختم بالإيمان الأجل لا إله إلا الله وصل في كل حالة لا إله إلا الله على مزيل الضلالة لا إله إلا الله من كلمته الغزالة لا إله إلا الله محمد الهدي الدار لا إله إلا الله والحمد لله شكرا لا إله إلا الله على نعم منه تترى لا إله إلا الله نحمد سرا وجهرا لا إله إلا الله وبالغدايا والآصال لا إله إلا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم أنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على وليس نرجو سوى قدرك إلهي دار قبل الفناء والهلك يعم دنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على نسألك ولي يقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نضيع يا اللعين أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
رحيم فرج على يا ربنا يا مجيب السميع القريب فقل وسيع الرحيم فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على نصر المسلمين تزيل العنان ودود المنى منا وكل الهنا نضى في كل يا حين أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على سلم المسلمين بجاه الجدد وليقيم الحدود بنا ويكفي الحسد ويدفع الظالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيل للمنكرات يقيم للصلاة وتأمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم أرحم الراحمين فرج على يزيل كل الحرم يقهر كل ضغم يعدل بين الأنام ويمين الخائبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين رب اسقنا غيثا عم نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على ممار السنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ربنا شاكر توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين طه رسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سر بستجيب لي آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ضكر بجنس وكل بعن الجبل وفك النظر الفجد على الضمير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا رب ضاق الخنق من فعل ما لا يطاق فمن بفاك الغلق لمن بذنب راهن يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على اغفر المسلمين لكل ذنوب استر لكل العيوب اكشف لكل الكرب في هذا المذيع يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على واختم المسلمين بأحسن ختام ذاتنا ينصر محال حين الإمام زاد رشف الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على ثم المسلمين صلاة وسلام على شفيع لنا والآل عمل كرام وصحبه والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين مشايخ الحضرة عسى لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ نهدي بحمد الله ونستبد بالله بجاه أهل الله نفوز بحول الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ بفضل الشامل يصلح لنا العاجل في الحال والآجل والكل فضل الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ وبعد جاء النظم من الشريف الضخم عن الجمال الفخم حبيبنا في الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ بالطالب المخضر المخبد الصبار مطهر الأسرار سليل أهل الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ القادة القدوة السادة الصفة ذي ما لهم شهوة إلا لذكر الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ مثل الإمام الفخر عني رفيع القدر كالشمس لا كالبدر يا ذي لخلق الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ أبو بكر من سالم وحتف للظالم الفاجر الغاشم يهلك بأمر الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ وينجي الغارق إن كان به واثق يلحق بالسابق هذا بفضل الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ لما قرأ العبد فاح الشدى من نجد وقال على السعد ياتي بجود الله شيخ الحضرة عسى لنا نذرا بجاه أهل الله يحفظ والعبد ذا الجاني كثير
كثير عصياني كثير طغياني كم خالف أمر الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب الله عسى بحق القوم نلحق بهم في اليوم وما جرى من لوم يغفر بجاه الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب الله لأنه حائر وقلبه طائر ولا له ناصر إلا عباد الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب يا سادتي غارة في الحال بدارة ما في الكبد مارة الله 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 مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب قوموا الله معي قومه وامضوا الذي رومه كل مدى نومه يجي بعون الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب كفى وما ما بيداه لأصوابي في الحال يا أحبابي فإنكم بالله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب كونوا لنا نصرى بالسيف والقدرة وكل ما نكره شو شيء لله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب هيا بكم هيا للدين والدنيا حيا بكم حيا حيا بنصر الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب يخدم جبرائيل أيضا وميكائيل فإنه قد قيل في الوقت جار الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب والمصطفى الطاهر والمرتضى الناصر وابنا والباقر والكل حزب الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب حسبي بهم حسبي هم صفة الرب في الفضل والقرب والكل شيء لله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب وصلي وسلم دوم على النبي المحبوب يحصل المطلوب أجمع بفضل الله مشايخ الحضرة سالنا نذر بجاه أهل الله يمحو الذنوب الله يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يا ذا العقول سالمة وذا القلوب العالمة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة قوموا بهم عزيمة بالصدق نية جزمة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة فهي إليها المنتهى قد قال أرباب النهى يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يلا بها دعوة عجيبة تامة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يا ربنا ألطف بنا واغفر لنا يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة واختم بخير عندنا إبنا يوم طامة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة فالموت آت أن قريب كل الله منه نصيب يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة من كان دام أو نصيب فهو مصيبة عامة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة ثم إذا مت أتوا وسالوا وكفنوا يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة الشياع والحدق وسرد جف خامة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يا ربي كل يا معين إذا رشح عزم الجبين يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة واختم إلهي باليقين من قبل اللوم اللائمة يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة دنيا
لك ماهل المقر وإنما هي للممام يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة فافكر وأمعن في النظر ولا تكن كالسائمة يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة يا ربي ما معنى عمل وكسبنا كله زلال يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة لكن لنا فيك أمل طهي العظام الرمى يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة قد حان حين الانتقال والعمر ولا في ضلال يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة لكن أرجو ذا الجلال بجاه والد فاطمة يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمنا بحسن الخاتمة يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمنا بحسن الخاتمة يرضى بها يرضى بها يرضى بحسن الخاتمة والقبول kopi cimbik sih. Nama. Apa lagi? Cukai. Nanti menang ya. Kadang. Gimana ujian lancar? Lancar kerja apa mikir. Ya kayak si siapa suka ya. Suka gayanya nganu nge-screenshot apa semua jawaban yang ada di kelas 10 itu share gitu. Share di grup ya. Padahal jawabannya nilainya 28. Nilainya si Dewi lolu tahwira ya Gusti parah. Nah, umum ya. Dolun budilun ya. Sesat menyesatnya seperti itu. Ora golek kok Google bisa apa piye temenan. Nah, itu uang tanpa beban juga perlu seperti itu. Karena hidup penuh beban ya ora enak ya. Nah, itu enggak punya beban sama sekali itu. Meh kayak wong gendeng. Nggih. Kita lanjutkan bahwa Arba'un Shihiyah ya. Ya. Mirang nggih sampai sana. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, insyaallah hadis terakhir ini ya. Hadis terakhir terus ganti kitab. Men siap kitab baru belum? Sudah ya? Cepet ya, aku durung kok hilang Jun, nanti Jun filenya hilang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini hadis yang terakhir, hadis yang terlalu apa ya istilahnya apa ya rasis banget ya. Kita ini rasis banget ya. Karena kita bukan orang Mesir, bukan orang Arab, jangan temenanan. Tapi nanti kita terangkan. Al-hadithul arba'un qala al-muallifu hafizahullah ta'ala wa mata'ana bi tuli umrihi wa hayatihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Al-hadithul arba'una utawi hadis kang kaping 40. Alhamdulillah 40. Jadi kenapa arba'in ini yang terkenal di antara kita kan arba'in Nawawi. Arba'in Nawawi itu sangat terkenal. Kalau kita lihat di muqaddimahnya itu ada beliau mengambil dari beberapa hadis yang dhaif atau hadis yang kurang kuat bahwasanya manhafid ada keterangan barang siapa yang hafal 40 hadisnya Kanjeng Nabi terjamin masuk swarga. Apalagi sampean Asmaul Husna hafal, karo ngantuk-ngantuk apa? Asmaul Husna hafal, bahasa udan iki karo merem sithik anggere kawitan ngerti, oh terusane hafal. Masyaallah. Terus kemudian ada Arba'in Nawawi. Gimana Rizal? Ijek itu kan lu ngene.
Ada. Wis selesai Rizal. Arba'in Nawawi. Belum. Ini Rizal ini masih proses untuk masuk swarga. Ya, teman-teman yang di sini dikon ngapal Arba'in Nawawi. Jadi di sini itu pondok tidak pernah menyesatkan Anda itu ya. Pondok Al-Fatah itu berusaha memaksa Anda untuk masuk swarga ya. Masuk swarga. Lah dene kok sapal petang Arba'in Nawawi jeneng neraka ngene sobek. Dan itu banyak fadilahnya nggih, banyak fadilahnya. Nah, makanya kita bisa insya Allah lah ya, insya Allah bisa matur di hadapannya Gusti Allah Kanjeng Nabi. Ya Allah saya hafal Asmaul Husna, Kanjeng Nabi ngendikan jarene apa Asmaul Husna? Mlebu swarga. Apalagi saya tiap hari la ilaha illallah, rotib iku ping pira iku? Rotib hajat 50, rotib atas 40, 90 Gusti minimal sedina. Ya Allah. Los Bapak swarga los jalan tol. Kecuali ada yang menghambat ya. Al-Hadithul Arba'un. Fadlu Misr iku nerangake keutamaane negara Mesir. Gak ada fadlu Madinati fadlu Indonesia memang belum ada. Fadlu Misr iku nerangake keutamaane negara Mesir. Rahimun lin nubuwati. Rahimun utawi Mesir rahimun iku hubungan rahim, hubungan darah. Rahimun utawi Mesir, rahimun iku hubungan darah. Jadi mubtadae diilangi Mas. Ai Misru rahimun linubuwah. Utawi kota utawa negara Mesir rahimun iku hubungan darah linubuwati kedua kenabian. Itu yang maksud sini kenabian itu siapa? Kanjeng Nabi. Wasihrun lan apa ya? Sihrun itu apa jenenge? Kok apa sih? Apa ya? Coba saya anu nih. Ya sing nyaman ini bertanggung jawab gitu nih. Saya tenan saya, mangkat tenan saya. Apa sih sihrun apa ipar nggih IP peripean ini Kanjeng Nabi sihrun lan ipean ini Kanjeng Nabi. Jadi Mesir itu bisa utama karena di situ ada nabi yang masih ada nabi yang masih ada kerabat dengan Kanjeng Nabi dan juga ada peripean. Nanti di situ ada disebutkan. An Abi Dzar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum sak temene sira kabeh sataftahuna iku bakal naklukake ngalahake utawa menaklukkan, paham ya, ketika ada negara yang belum ditaklukkan itu kalau Al-Fatah itu artinya menaklukkan. Jadi dikuasai. Innakum sak temene sira kabeh sataftahuna iku bakal naklukake ngalahake sapa sira kabeh ardhon ing bumi. Ardhon ing sijine bumi yuzkaru den sebut fiha ing dalam ardhon al-qiratu apa daerah al-qirat. Wa fi riwayatin nan iku tetep ing dalam riwayat liya. Sataftahuna utawi dawuh sataftahuna. Sataftahuna bakal naklukake sapa sira kabeh. Sataftahuna bakal naklukake sapa sira kabeh Misra ing negara Mesir. Misra ing negara Mesir. Wahyalan utawi Mesir. Wahyalan utawi Mesir ardun iku daerah. Ardun iku daerah yusamma kang den arani apa? Ardun yusamma kang den arani napa? Yusamma kang den arani mana ibul fa'il kari. Fiha ing dalam ardun al-qiratu apa al-qirat. Al-qiratu apa al-qirat. Fastausu mongko amri wasiat sapa sira kabeh. Nyupre wasiat sapa sira kabeh. Fastausu mongko nyupre wasiat
amri wasiat sapa sira kabeh bi ahliha kelawan penduduke Mesir atau nggih penduduke Mesir. Bi ahliha kelawan penduduke Mesir khairan ing kebagusan. Khairan ing kebagusan. Fa inna lahum mongko sak temene iku tetep kedue ahliha. Fa inna lahum mongko sak temene iku tetep kedue ahliha. Zimmatan apa jaminan. Zimmatan apa jaminan warahiman lan hubungan rahim, hubungan darah. Lah terus jaluk terus. Normal to ana. Waduh. Guru metu-untune. Wan rahiman lan apa hubungan darah. Iki terusno sik. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem siji riwayat. Iki namanya apa segini rasis ya seperti ini. fanatik buta sing pokoke sing ada latine yang padha kabeh asline ya. Antara satu hadis dengan hadis yang lain sama. Wa fi riwayatin intine lek padha banget. Iku tetep ing dalam riwayat liya fa idza ftahtumuha utawi dawuh fa idza ftahtumuha. Fa idza ftahtum mongko nalikane padha naklukake utawa ngalahake sapa sira kabeh. Fa idza ftahtum mongko ing dalem nalikane ngalahake buka utawa buka sapa sira kabeh. Ha ing Mesir. Fa idza ftahtum mongko nalikane padha buka utawa ngalahake sapa sira kabeh ha ing Mesir fa ahsinu mongko gawe bagus sapa sira kabeh fa ahsinu mongko gawe bagus sapa sira kabeh ila ahliha marang penduduke Mesir ila ahliha marang penduduke Mesir iki ra usah tak maknani nggih fa innalahum dhimmatan wa rahiman au qala utawa dawuh dhimmatan tanggungan atau jaminan wasihran lan peripean. Fa inna lahum dhimmatan wa rahiman enggak usah dimaknani karena saat sudah nggih. Latihan nek maknani koyo ngono iku. Malah mohon nggih. Wa fi riwayat rawahu Muslim. Wa fi riwayatin nan iku tetep ing dalem siji riwayat inda Ibni Abdul Hakami ing dalam riwayate Ibnu Abdul Hakam. Ibnu Abdul Hakam ini seorang rawi hadis yang beliau punya kitab itu di bawahnya fi Futuh Misr. Menaklukkan kota Mesir. Rasis betul. Idza fatahallahu idza fataha ing dalam nalikane buka menaklukkan idza fataha ing dalem nalikane buka menaklukkan Allah sapa Gusti Allah. Allah sapa Gusti Allah alaikum. Buka kanggo sapa? Alaikum ing atase sira kabeh kaum muslimin. Buka mengalahke ing apa? Misra ing negara Mesir. Misra ing negara Mesir. Fattakhidu mongko ngalapo sapa sira kabeh. Fattakhidu mongko ngalapo sapa sira kabeh fiha ing dalem Mesir. Fattakhidu mongko ngalapo sapa sira kabeh fiha ing dalem Mesir jundan ing tentara. Jundan ing tentara kathifan kang apa ya kasar-kasar ya sanggang keras-keras apa kasar-kasar. Gede-gede kasar. Kathif kan lebat nggih. Dia kuat ya. Ya, kalau lebih tepatnya kathifan yang kuat. Fadzalikal jundu mongko utawi mengkono-mengkono tentara. Fadzalikal jundu mongko utawi mengkono-mengkono tentara khairu ajnatil ardi iku saapi-apike pira-pira tentara bumi. Khairu ajnatil ardi iku saapi-apike tentarane
bumi. Faqala mongko matur. Faqala mongko matur lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing matur sapa? Abu Bakrin, sapa sahabat Abu Bakar. Saya berulang kali yang kemarin sudah menyampaikan nek maknane atau maknani kitab nek ana nisbati kepada orang solihin atau para nabi, para rasul diterjemahno basa kromo. Etikanya seperti itu. Mau aku bacot keliru itu. Iku nek setan ya monggo nyocot sapa setan. Lil jilbu marang jilbu misalnya kok misalnya. Oh. Terus jilbune anu wala'an lan laknat sapa jilbu. Syaitana ing setan. Dasar setan. Pun kandi mau mongko matur sapa Abu Bakar. Walima lan keranten napa? Walima lan keranten napa? Ya Rasulullah do Gusti Kanjeng Nabi. Maksudnya kenapa kok iso jadi tentara terbaik? Orang Mesir kenapa menjadi tentara terbaik? Qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh. Nek gune bahasa Indonesia nek Kanjeng Nabi bersabda, alhamdulillah. Nek Gusti Allah berfirman, cukup wale dan berfirman Kanjeng Nabi. Coba sabkul lisan ya. Li annahum krana sak temene wong Mesir, ahli Mesir. Li annahum krana sak temene wong Mesir. Wa azwajahum lan pira-pira bojone wong Mesir. Bojoe. Wa azwajahum lan bojone wong Mesir fi ribatin iku tetep ing dalem tali kang kuat. Ikatan wis nek apa tali ikatan. Fi ribatin iku tetep ing dalem ikatan. Bukan ikatan cinta Al dan Andin bukan ya. Ayo. Ora sida cerai ibu-ibu do tahlilan manakipan. Syukuran. Kintun doa. Dalam rangka Andin dan Al tidak jadi cerai. Fi ribatin iku tetep ing dalem ikatan ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamat. Ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamat. Qala tak terusno iki ben cetok. Qala wasdawa An-Nawawi sapa Imam An-Nawawi. Qala wasdawa An-Nawawi sapa Imam Nawawi fir Riyadhi ing dalam kitab Riyadhus Shalihin. Fir Riyadhi dalam kitab Riyadhus Shalihin. Apa kita kapan-kapan baca kitab Riyadhus Shalihin ya? Ngalim nanti. Aja alim temenan. Berat jadi orang alim ya. Enak ya kayak jadi gitu ya. Karena walaupun dia ngomong itu kan nggak sadar ya. Nggak sadar. Jadi orang yang nggak sadar rufi'al kolam. Tidak ada permintaan pertanggungjawabannya itu tidak ada. Coba nek suka nek ngomong wah pertanggungjawabannya berat ya. Sebagai lurah pondok. Qala al-ulama'u qala wasdawu al-ulama'u sapa para ulama. Ar-rahimu utawi hubungan kerabat utawa mau darah. Ar-rahimu utawi hubungan darah. Allati kang lahum tetep kedue ahli Mesir. Ar-rahimu utawi hubungan darah allati kang lahum kang tetep kedue ahli Mesir kaunu Hajara iku anane Sayyidah Hajar. Kaunu Hajara iku anane Sayyidah Hajar Ummu Ismaila rupane ibuke Nabi Ismail. Rupane ibuke Nabi Ismail minhum iku saking golongan Mesir. Minhum iku saking golongan Mesir. Wasihru lan utawi hubungan peripean ipar. Wasihru lan utawi hubungan peripean kaunu Mariata
iku onone Siti Maria. Kaunu Maria tadi. Kenapa? Iya, tapi maksudnya iki kenapa ya gitu? Ibu siapa? Loh, Naim lah ya Allah. Naim ini jajannya kamu orang Mongol apa orang Mesir ya? Allah, lintas benua ya, lintas negara dia nasabnya, masya Allah, masya Allah. Iya. Ampun Bang Jago, ampun. Ya Allah, sukir, alam kir sama. Oh ini tadi, masya Allah. Maria, Umi Ibrahim, rupane ibu Nabi Ibrahim. Ibni Rasulillah kang dadi putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhum iku saking wong Mesir. Masya Allah, sukir ternyata orang Mesir juga ada ya. Kaunu Hajar Ummi Ismail ya, harusnya bukan Ummu nggih. Yang tadi kan saya bacanya Ummu. Soalnya tulisannya ngono, tapi yang benar Ummi ya. Rupane badal minhune Hajaro. Pon tak terangke. Nah, ini delalah wae. Semua alif dadi wong Mesir ya. Delalah wae mu'alif dadi wong Mesir. Jadi memang ada beberapa daerah kawasan yang mana Rasulullah SAW itu menyebutkan kemuliaannya, fadilahnya. Di antaranya jelas kota suci Mekah, apalagi kota suci Madinah, terus apa di meneh blobok ra ono. Sidi watake ono. Jangan. Ya, kemudian ada daerah Syam, ya, bahkan Yaman, terus Baitul Maqdis, bahkan ada Allah mubarik lana fi Yamanina wa Syamina, ya Allah berkahi tanah Syam dan Yaman kami. Banyak riwayat seperti itu banyak. Dan itu memang tidak lepas dari sejarahnya orang-orang dulu, banyak yang turun para nabi dan para rasul di daerah-daerah tersebut. Nah, kok Indonesia orang karena Indonesia nggak butuh nabi kan gitu istilahnya. Karena kita lihat wataknya saja. Wataknya orang Indonesia itu beda dengan wataknya orang Arab. Orang Arab itu sidik-sidik dulu ya, barbar betul. Ya kalau mereka masalah qabilah, fanatisme, ono senggol bacok itu betul-betul ada dulu ya. Kalau ya walaupun di Indonesia senggol bacok itu ada, tapi tidak sengetren yang ada di Arab. Gitu ya. Enggak sengetren do Arab. Arab itu senggol bacok betul ya. Makanya mereka tuh sampai ada yang namanya tarian pedang, itu kan bangga betul dengan pedang-pedang mereka. Sampai nanti kalau pedang ini banyak membunuh orang banyak terus ditangklongno gini Ka'bah, itu kan penghinaan kan. Itu Masya Allah, na'udzubillah. Kalau kita kan nggak main seperti itu kan, tapi kita sandatnya luar biasa. Yo, kan nggak pakai pedang, ada itu. Tapi ala kulli hal wataknya kita beda dengan wataknya orang Arab. Orang Indonesia atau orang-orang Asia itu lebih lebih halus lah. Makanya betul kalau Kanjeng Nabi atau para anbiya itu turun di daerah sana. Dan pertempuran itu sudah berjalan dari zaman-zaman dulu. Mereka berani membunuh para nabi kok. Berani bunuh para nabi. Kalau kita menebang pohon keramat kan rawani wes. Bener. Kita dengan pohon saja nggak berani kok mateni nabi misalnya. Nggak mungkin mani. Tapi kalau mereka ada yang ceritanya bunuh nabi siapa? Nabi Zakaria ya. Nabi Yahya di kuda-kuda. Nabi siapa lagi? Nabi Musa mau dibunuh. Semuanya itu lah. Wani nek mateni nabi, kecil urusan mereka itu. Jadi kurang ajar betul mereka ya. Makanya jangan heran. Tapi ya itu tadi kembali kota suci itu al-ardul muqaddasah la tuqaddisu ahada. Kota suci itu tidak bisa menjadikan orang menjadi suci. Artinya tidak menjadikan orang itu menjadi baik. Tergantung wong dhewe-dhewe. Maunya encen kota suci menjadikan orang menjadi orang yang suci, masya Allah, soleh, Abu Jahal ya suci ya.
Abu Jahal nggak akan mati kafir ya kan. Abu Lahab nggak bakal menjadi orang yang kafir. Nyatane dan makomnya di Mekah mulia kan. Lu makomnya Abu Jahal di sana ya. Iya Jal. Apa itu ora? Ketoke siapa? Tapi kan mboten ya. Ala kulli hal. Nah, delalah awak dhewe ini kalah masalah. Ya kalau masalah tempat kita memang kalah lah ya. Kalau masalah tempat kita kalah. Tapi kalau masalah taat insyaallah kita orangnya. Soalnya Bani Israel itu juga tukang bangkang sampai turun ayat wala tasalu an asya'a in tubdalakum tak suku mau kakean takon kok badai suwe-suwe malah ngebut-ngebuti awakmu dhewe diturun Nabi Musa nggih nanti bahu baqarah wis golek sapi ya ndi ae monggo terserah kan ngono golek sapi ngene sapi sapa iki Abel ben. Ayo sapi ndi ngono monggo. Sing sapi iya lah terserah. Iya kan? Nah, bon. Karena secara budaya, secara kultur, secara sifat kita memang berbeda dengan orang Arab. Nah, makanya mereka dan delala memang orang Arab secara beberapa nas, beberapa dalil itu disebutkan memang orang Arab afdal minal ajam, lebih mulia daripada orang kayak kita. Ya yusiku dzalika fadlullah yu'tihi may yasha. Wah, babuk noe sik. Wah. 9,5 kilo. Dzalika fadlullah yu'tihi may yasha. Makanya kalau kita membenci Arab itu berarti secara tidak langsung membenci kanjeng Nabi. Kan sekarang ada orang yang mengatakan, kok kearab-araban itu apa-apaan. Tetap kita pegang budaya, pegang kebiasaan adat istiadat kita sendiri, gak usah pakai kebiasaannya orang Arab. Loh, kita bukannya pengen jadi wong Arab, ora mungkin, menjen pesek ngono iku selawase kan. Dong nek nganggo jubah dong ketok Arab ngono, dong ketok Habib ngono, ya ora mungkin. Ngomong Arab ya, ahlan wa sahlan ngono to iso. Kita halu kayak ahi udah sak terus ora iso ora. Tapi kan orang kanjeng Nabi itu tirunya di Arab dan beliau jelas orang Arab. Makanya kalau mereka lebih mulia daripada kita wajar wae, ora masalah. Ora masalah mereka luweh utama daripada kita. Tapi kita kan jangan cilik aten. Toh Gusti Allah sudah memberikan standar inna akramakum indallahi atqakum. Seandainya nggak ada standar ini, kita kita pasti kalah ya. Kita pasti kalah. Nah ini beliau di akhir ini menyebutkan beberapa fadilah keutamaannya orang-orang Mesir. Karena Mesir itu negara Mesir di judulnya jelas rahimun wasihrun. Ada hubungan keturunan rahim dan hubungan peripean. Kayak wong Mesir itu punya hubungan darah dengan Kanjeng Nabi dan juga punya hubungan peripean dengan Kanjeng Nabi. Di sini disebutkan Rasulullah pernah dawuh secara globalnya nggih, jika kalian mengalahkan Mesir yang dinamakan Al-Qiral, jika kalian akan mengalahkan atau menaklukkan kota Mesir atau negara Mesir yang di sana ada daerah yang namanya Qiral, fastausu bi ahliya khaira, maka berbuat baiklah kepada mereka. Jadi kita kata Kanjeng Nabi, ketika kalian mengalahkan Mesir, orang-orangnya diapi'i ngono. Kenapa diapi'i? Fa innalahum dimmatun wa rahimah. Karena mereka punya jaminan dari Rasulullah dan punya hubungan darah. Kemudian di syarahnya disebutkan di riwayat yang lain, wa idza fatahallahu alaikum, jika Allah membuka atau menaklukkan daerah Mesir untuk kalian, maka ambillah tentara-tentara dari mereka yang kuat-kuat. Tentara yang kuat itu dari orang-orang Mesir, kata Kanjeng Nabi. Fadzalikal jundu khairu ajnatil ardi. Mereka adalah tentara terbaik yang ada di bumi. Tentara yang terbaik ada di bumi. Sampai Sayyidina Abu Bakar heran, loh, kok bisa terbaik itu bagaimana? Lima ya Rasulullah. Kenapa Kanjeng Nabi kok bisa mereka tentara terbaik? Li'annahum wa azwajuhum fi ribadin ila yaumil qiyamah. Karena mereka
dan anak dan keluarga mereka dalam satu ikatan nanti di hari kiamat. Jadi orang Mesir itu punya negara sendiri nanti, bangga dengan membawa bendera Mesirnya di hari kiamat. Begitu seperti itu. Dan jadi mereka punya hubungan yang baik dengan Kanjeng Nabi. Di situ disebutkan dalam kitab Riyadhus Shalihin Imam Nawawi, kok dimaksud hubungan darah bagaimana? Karena Sayyidah Hajar ibunya Sayyidina Ismail. Sayyidah Hajar istrinya siapa? Istrinya Nabi Ibrahim. Menurunkan Ishak dan Ismail. Dan Kanjeng Nabi turunannya siapa? Ke atasnya Ismail. Berarti Kanjeng Nabi, orang Mesir punya hubungan darah dengan Kanjeng Nabi. Karena barokahnya siapa tadi? Sayyidah Hajar. Yang mana Sayyidah Hajar asal usulnya dari Mesir. Kon paham ya? Jadi nyambung. Kenapa Kanjeng Nabi hormat memuliakan orang Mesir? Yang pertama karena alasan hubungan darah. Piye-piyelah Nabi Ismail itu ibuke yaitu yang bernama Hajar berasal dari orang Mesir. Maka perlu dihormati hubungan darah. Karena Kanjeng Nabi punya hubungan darah dengan mereka. Dan yang kedua hubungan peripean. Peripean kok ipar nggih. Atek sithik. Ampunten nggih. Hubungan ipar. Di situ ketika Kanjeng Nabi pernah murasalah atau kirim surat dengan salah satu raja Qibti untuk diajak masuk Islam. Kemudian raja ini memberikan budak, di antara budaknya ada Sayyidah Maria Al-Qibtiyah, diberikan budak amat, diberikan kepada Kanjeng Nabi. Dan di istilahnya namanya budak itu boleh dinikmati karena budak itu tidak seperti manusia. Haknya itu tidak seperti manusia. Budak itu seperti barang, dijual juga boleh kan ngono. Makanya jual budak itu ono zaman dulu. Kalau sekarang sampai mau budak Hasan misalnya kan nggak mungkin. Nggak boleh seperti itu ya. Rapayu. Nerak payu tuh kok Shopee 0 rupiah gitu. Ya, budak. Ada namanya Maria Qibtiyah. Kemudian kan namanya budak boleh dinikmati. Nah, dari hasil yang dilakukan Rasulullah pada Maria Qibtiyah, hamil yang namanya Sayyid Ibrahim, putrane Kanjeng Nabi yang kapundhut masih kecil ya. Putrane Kanjeng Nabi. Maka seakan-akan Maria Qibtiyah itu mewakili Mesir. Jadi Ibrahim ini Ibrahim putrane Kanjeng Nabi itu berarti kayak IP-ne. Wong Mesir, paham ya? Ipar lah kasarannya. Seperti itu, hubungannya seperti itu. Maka ya itu wong anak koyo ngono iku sampai detil. Kalau kita kan sing mati sapa? Mbahane kancane kancaku. Misalnya wah apa mangkat tahlilan ora kenal ya. Misalnya kan wong koyo ngono kan konyol betul ya. Wis aduh kok orang ditileki kan mesti ana keudemon. Tapi kalau orang Arab enggak. Kalau masih ada juzur atau asal usulnya sampai ke sana ya tetap dirumati. Nah, itu Kanjeng Nabi juga seperti itu. Menyambung silaturahim dan peripean. Tapi ya semua niku wis gak usah dimereni. Kita cukup jadi umatnya Kanjeng Nabi aja sudah cukup. Oh, betul, sudah cukup. Saya sering menceritakan betapa nikmatnya kita menjadi umatnya Kanjeng Nabi. Oh, nikmat betul sampai apa namanya? Umat Nabi Musa aja pengen bahwasanya umat Muhammad itu pindah ke sana, pindah jadi umatnya Nabi Musa. Tapi ra enak jadi umatnya Nabi Musa. Emosinan. Emosinan. Stres temenan, stres. Sing ngomong apa sekelas Firaun soal Musa Nabi Musa kan. Masa kita sekelas Firaun ya bahaya betul ya. Paham ya? Ini yang akhir-akhir ini tidak usah kita maknani. Wa ala kitabih Riyadhus Shalihin, ini kita terangkan secara singkat ya. Atas kitabnya Riyadhus Shalihin, i'tamadtu fi jam'i aktsari ahaditsil arba'in as-sihihah. Kata beliau muallifnya, saya jadikan referensi utama untuk mengambil 40 hadis yang berkaitan dengan kesehatan. Kan al-arba'un as-sihih, 40 hadis kesehatan. Wa kulluha, dan semua 40 hadis tadi minas sahihi, itu derajatnya sahih, awil hasani itu Mbah Kaji. Dan artinya semua hadis yang ada di situ diambil kebanyakan dari kitab Riyadhus Shalihin.
dan semuanya darajatnya sahih dan hasan. Itu sudah ma'ruf. Kitab Riyadhus Shalihin juga dibuat pegangan orang-orang Wahabi juga. Gawe wiridan bahkan. Walaupun ada beberapa judul yang mereka ganti judulnya ya. Misalnya kayak bab tabarruk wa tawassul li qabrin nabi, bab tawassul dan ngalap berkah makomnya kanjeng Nabi diganti. Diganti babul apa lali. Terus walamma kanatil arba'un, dan ketika 40 hadis tarfa'u sahibaha, mengangkat sahibaha maqaman aliyan, mengangkat orang yang memiliki martabat yang tinggi. Fa inni, maka aku arju berharap antakuna nafi'atan, semoga 40 hadis yang saya bikin ini bermanfaat li ikhwati al-misriyin, untuk saudaraku orang-orang Mesir, wal muslimina jami'an, dan semua orang Islam, fi hayatihimil khassah wal amah, dalam kehidupan umum dan khusus mereka. Wabil akhasi, khususnya fi mana lana, pada situasi yang kita hadapi bersama, fil amil hadi wal arba'in, pada tahun 41 minal qarnil khamis asyar al hijri, dari abad ke-15 hijriah, itu 1441, karena corona mulai tahun itu kan 1441 hijriah, tahun lalu. Al muwafiq lil am, yang bertepatan dengan tahun al ishrin, tahun 20 minal alfiyati tsalitsah, dari milenial ke-30 ya. Milenial ketiga limiladi sayyidina Isa alaihissalam, untuk kelahirannya Nabi Isa, karena tahun hijriah itu berangkat dari hijrahnya kanjeng Nabi, dasar penanggalannya. Tapi kalau tahun miladi berangkat dari kelahirannya Nabi Isa. Jadi Nabi Isa Prajat itu tahun pertama miladiah, karena sebelum Masehi, nama Masehi kan dari Al-Masih, Isa Al-Masih, Nabi Isa yang selalu menyembuhkan dengan cara mengusap. Bon, wa na'udzu bihi ta'ala, dan kita meminta perlindungan kepada Allah Ta'ala min jahdil bala, dari beratnya bala, min wabain wabil, dan dari segala bentuk penyakit, wa darki syaqa, dan ditututi kesialan terus. Ono kok sial terus, berarti selalu ditututi kesialan. Wasu'il qadha, dan takdir yang jelek, wa syamatatil a'da, dan hinaan para musuh. Wa khatamtuha, dan saya menutup kitab ini bi hadithi fadli Misra, dengan hadis tentang kemuliaan Mesir, busyra li ahliha, sebagai kabar gembira untuk penduduknya, bisalamati wal afiyah, dengan keselamatan dan kesehatan. Karena tadi fi ribatin yaumal qiyamah, mereka punya ikatan kuat nanti di hari kiamat. Lima kanatiha, kenapa ada kemuliaan lima kanatiha? Karena posisi tingginya orang-orang Mesir atau negara Mesir ladan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, menurut kanjeng Nabi. Wa fadliha, dan karena keutamaannya Mesir fit tarikhi, dalam sejarah. Secara sejarah mereka punya sebarang ya, punya Fir'aun minimal lah. Fir'aun dibanggakan. Khususnya fi tarikhil Islam, tarikh Islam. Wallahu yatawallal jami', semoga Allah menyayangi semuanya. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Wallahu a'lamu bissawab. Ya, insyaallah muga-muga dadi barokah. Mbah sampean mudeng mbah boten, tapi saya yakin akeh mudenge lah. Walaupun setelah itu lupa ya. Setelah itu lupa. Muga manfaatnya, dan kita termasuk orang-orang yang mendapatkan keberkahan, kemuliaan orang yang hafal atau mempelajari, atau yang sedang thalabul ilmi, khususnya dalam bidang hadis. Karena kita sudah pernah terangkan thalabul hadis itu kelasnya kelas ya senajan kita bukan seperti itu, gak usah ngoyo-ngoyo rijalus sanate pi ora usah sing ngapal kiai atau memahami ini saja sudah cukup. Yang penting al amal. Wallahu a'lamu bissawab. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.